سلام أزول معكم خوكم نور الدين تاع لاشين دون نور. اليوم دوك نهضر معكم واحد السوجي اللي جامي هضرتو في لا فيديو، هو السوجي تاع دراهم. هاد السوجي جي لامبرسيون في الجزائر ولا في فرنسا ولا سي ان سوجي تابو، الناس شغل يحشموا يهضروا منه. وانا في ليدي تاعي كيما تهضرش على عفسه شغل راك تبعدها عليك. وفي هاد لا فيديو حبيت برك نوري لكم باللي دراهم ماشي عفسه اللي ماشي مليحه، دراهم عفسه مليحه، سي كالكو شوز دو بوزيتيف. نتا واش دير بيهم اللي تقدر ترجعهم سوا نيجاتيف سوا بوزيتيف. نخليكم بلانترو وراني جايكم. عجبتكم لانترو؟ صح قولوا لي عجبتكم لانترو؟ درتها وحدي مازال بريكولاج عبالك نديرو كيما نقدروا. بون بريف لو سوجي تاع لا فيديو كيما قلت لكم اليوم سوجي تاع الدراهم. وعلاش تحب دير دراهم عفسه مليحه؟ سي با كالكو شوز دو نيجاتيف، عفسه بوزيتيف تكون تحب دير دراهم. انا ملي عندي 15 سنه نشوف لي فيديو ونقرا كتابات تاع لو ديفلوبمون بيرسونيل ونشوف دي فيديو في الامريكان، وقلت كاع واش تعلمت دوبوي كو جي 15 نحب نترانسميتي هذا الميساج لبلادي، نحب ولاد بلادي وبنات بلادي شغل نيفولويو كيف نطلعوا. علاش نقعدوا ديما حنا ما نجيبوش لينوفاسيون؟ علاش ما نينوفيوش حنا؟ علاش ما عندناش ان جوناس كي انتربرون؟ علاش ما عندناش ليسبوار؟ Alors انا درت une mission personnelle نعطي l'espoir la jeune génération ou même ماشي la jeune génération les anciens تانيك ان شاء الله يتبعوني. ça fait plaisir نعطي لكم l'espoir باللي نقدروا نديروا عفسه. بريف هادي سي une parenthèse. دوك نبداو السوجي تاعنا اللي هو السوجي تاع الدراهم. وفي لا فان تاع لا فيديو هادي نقول لكم لو سيكري تاع لي بيرسون اللي ينجحوا، وشنو السيكري تاعهم باش ينجحوا هاد لو بوين. كاع لي زانفورماسيون اللي لميتهم ما لا قعدوا حتى لافون تاع لا فيديو ودوك نتعلموا كاع هاد العفايس كيف كي نهضر على الدراهم ماشي غير على الماتيريال وعلى الدار وعلى الزوق كما نقولوا. قد ما عندك دراهم قد ما تقدر دير الخير. كيما باغ اكزومبل ندير لكم ان اكزومبل وقولوا ولا راني غلط ولا لا. هذوك لي زونفون لي ميتين بالشر في لافريك مساكن لي ميتين بلا فامين، اسكو ا فوتر افي يسحقوا واحد يجي يشري لهم لي بوي يجيب لهم الماكله الماء، ولا يبريفير واحد اللي يجي يعنقهم؟ لا 200 بالشهر يسحقوا الماكله، وهذيك الماكله تتشرى بالدراهم. الوغ في هذا لو بوين اللي حبيت نقول لكم دراهم عفسه بوزيتيف. قد ما عندكم دراهم قد ما تقدروا ديروا الخير في حياتكم. ولا بعد الشر مالكم يمرضوا ولا يسحقوا دي غرانز اوبيراسيون في ليترونجي، ولا باسكو ما عندناش سبيطار لا غالب في الجزائر يسحقوا دي غران مويان. مالا انكور اون فوا دراهم اللي يعاونوكم عفسه بوزيتيف. بور موا انا واحد اللي يقول لك دراهم ماشي امبورطون هو لي ايغويست، باسكو يخمم غير على روحو. بون انا ما عنديش دراهم ما نقدرش ندير خير، اوكي نقعد في الكون تاعي ونستنى. الوغ كو واحد اللي يحب ينجح يحب يدير هذوك دراهم يحب يكون مترفه، سي با ان ايغويست، باسكو بهذوك دراهم على بالو بلي يقدر يعاون الناس ماكسيموم اون بليس دو هو يعيش مليح ان شاء الله. والدراهم ماشي هما اللي يرجعوك ماشي مليح، نتا سوا تكون مليح ولا ماشي مليح قبل ما تجيب هذوك دراهم. سي سا كي فو سافوار. ولازم تكونوا سيغ بعفسه، قريتو ولا ما قريتوش تقدروا تاتينيو هذاك لوبجيكتيف. لا ماجوريتي وما نخافش نقول هذه الكلمه باسكو اتوديت عليها، لا ماجوريتي تاع الناس اللي ترفحوا سي با الناس اللي خرجوا من لي زيتود. بصح هاد السوجي تاع لا فيديو تاع شنو لي بيزنس ولا لي انفستيسمون ولا اللي يقدروا يرجعوك مترفعين سي بروشين فيديو. اليوم ماشي التام تاعنا. السوجي تاعنا اليوم نوري لكم برك بلي دراهم سي كالكو شوز دو بوزيتيف، عفسه مليحه ماشي عفسه نيجاتيف. هذا ما كان ولا ما نديروش اور سوجي. دونك قلت لكم
soyez sûr قريتو ولا ما قريتوش مازال عندكم ليسبوار باش تنجحوا ان شاء الله مازال الوقت بصح لازم ديجا تكونوا سيغ بلي تقدروا تلحقوا هاد العفسه في مخكم لازم تكونوا سيغ بلي هاد العفسه تقدروا تاتينيوها وسيغمون راكم حابين تعرفوا وشنو هو لو سكري تاع الناس اللي نجحوا هو لو سكري تاع الناس اللي نجحوا كاع حياتهم وهما يتعلموا كاع حياتهم جامي يحبسوا يتعلموا وشنو لو موين اللي عندنا باش نتعلموا دوكا في ليبوك تاعنا هما الكتابات لازم تقراو لازم عليكم تقراو سوجي بو امبورط لو سوجي بصح ماشي شغل دي رومان تاع هاري بوتر ولا ما باليش سوجي دو ديفلوبمون بيرسونيل ولا ديكونومي ولا جو سي با انا اللي يقدر يدير لكم ان سافوار ان بلوس اللي تقدروا ensuite transmettez-وه و t'appliquez-وه باش نتوما ديروا une plus-value بهذاك لو سافوار وانا نعطيلكم 4 livres نكونسييوه لكم تقدروا تصيبوهم en anglais si vous préférez ولا en français كيما راكم le plus à l'aise هاد لي 4 livres نبدا لكم بلا باس زعما بالعقل ونطلعوا L'homme le plus riche de Babylone. Réfléchissez et devenez riche. L'autoroute du millionnaire ou père riche, père pauvre. Donc, nous avons un résumé court à les livres. L'homme le plus riche de Babylone, déjà, لازم تعرفوا Babylone, نقدروا نسيتيوها كما العراق تاع دوكا. ما كان عندهم والو غير التراب. بصح من هاد بابيلون هذا الناس عندهم un savoir fou. عندهم واحد لا كونيسونس والفهامه فور وهاد الفهامه اللي رجعتهم par la suite نجحوا alors que ما عندهمش دي ريشيس هذاك بابيلون زادت من تراب و لو ريزومي تاع لوم لو بلو ريش دو بابيلون سي كو كاين واحد اللي كان تري ريش واحد لوم كان تري ريش مترفح فريمون ريش و لو روا تاعهم شافوا الملك تاعهم عجبو قال نحب كاع الشعب تاعي يتعلم كيفاش يولي كيما هو هكذا انا شغل نكون ترونكيل كي نشوف بلي كاع الناس يقدروا يزدو ديبروي باغ اوميم على بالي بلي البلاد تاعي هذيك بابيلون شغل نوقفوا كاع اون فا دون لا ميم ديريكسيون راح شاف هذاك البنادم وقال له اسكو تقدر تعلم لهم كيفاش يترفهوا وقال شاف لو روا قال لهم بيان سور نقدر باسكو لازم تعرفوا خير تعلم الواحد يصيد كو تعطيلو حوت مرة وما يعرفش من بعد كيفاش ياكل وحده تسمى لو سافوار تعطيلو كيفاش تعلملو كيفاش يصيد هكذا ما يسحقكش يكون اوتونوم هذا هو سان ريزومي كور تاع لوم لو بلو ريش دو بابيلون سي لي برينسيپ دو لا ريشيس شغل سامبل لي برينسيپ لي بروميير كاع بعد لي زوت ليفر يعلموا لكم دوت شوز بعد بون كاين ليتا ديسبري ريفليشيسي و ديفني ريش تاع نابوليون هيل هذا سي ان كلاسيك تانيك سي لو تيتر حسبت لكم غير دراهم بصح هو سي ان ايتا ديسبري شغل كيفاش تكونديسيوني مخك باش يجيب هاد لوبجيكتيف هذا تاع لا ريشيس هذا هو ريفليشيسي ديفني ريش تاع نابوليون هيل ندير لكم عفسه كور باش نونشيني وناكتيفيو troisième livre l'autoroute du millionnaire de J.M. Demarco هذا يعجبني بزاف باسكو شغل يجي للكلاش ديريكت يكاسي الاخرين شغل لي فوندور دو ريف اللي يكتبوا كتابات alors que جامي داروا بيزنس في حياتهم يكسرهم هو يعطي لك شغل دي سوليوشن كونكريت كيفاش ولا مولتي مليونير على لاج دو نسيت شحال بالك 30 ans sûrement je vous dis une bêtise mais sûrement يقول لكم كيفاش بدا وكيفاش il a agrandi son business شغل بالديجيتال بالانترنت وباع لونتربريز تاعو بليزيور فوا اكسيتيرا باش ترفع هذا هو لوتوروت دو مليونير نحبو بزاف جو فو الكونساي ولو كاتريام بيان سور سي لو كلاسيك اللي تبع الكثر سي بير ريش بير بوف تاع روبرت كيوزاكي بون هذا يعلمكم دي برانسيپ اللي يعجبوني بزاف بيرسونيلمون كيما ليموبيليي بعد كاين لا بورس مي بون لا بورس selon tes comment dire selon tes croyances plus ou moins تقدر ديرها ولا ما ديرهاش شغل تريدينغ لا بورصه العفايس
Personnellement, je préfère l'immobilier. Voilà. C'était une vidéo assez courte. C'est mon premier essai de le thème. J'espère que les petits tips les لكم. Ou c'est pas la dernière vidéo, donc nous allons communiquer avec les informations d'une manière efficace. Inch'Allah. يعطيكم صحة خاوتي وخواتاتي ما تنساوش تلايكيو تابونيو وتكومونتيو ولا قريتو ان دو سي ليفر قولوا لي ان كومونتير قريتو ولا في اللي عندكم عليه. على بروشين صحيت.